شلون؟ اقنعك عادي. شلون والله؟ طبيعي اللي يحب معذور لو بانت علي خله وما ادري ايش بيه لو ذكرك جدم يتعثر بظله. العشق ما بي كرامه وياك حلوه ببابك الذله. عشق هاي الخلق كذاب بس بيك العشق يحله. يا بعدي اليوج عني منين ما كان انا والمحترق من غير دخان. كل شي انطاني قلبك ما ادري ايش قد احبك. يسألوني سلامتك عم انت مو بس حلو هاي ترى ابو الجمال حبيبي حبيب قلبي.